السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نكملو في السلسلة ديال لي ديزاين باترن. قبل ما نكملو ندير واحد ملخص. نورمالمون كيما قلنا بلي ديزاين باترن هما واحد دي سوليوشن ديال بزاف ديال لي بروبليم اللي جبروهم واحد الناس اللي دوزو وعندهم ليكسبيريونس علينا واقترحوا علينا هاد لي سوليوشن. و parmi les design patterns اللي كاين قلنا 3 catégories: la catégorie de création, catégorie de la structure ou catégorie de comportement. La création qui est abstract ou factory ou le prototype ou singleton. واليوم ان شاء الله غنشوفوا le singleton. Le design pattern singleton. بالنسبة لا conception ديال هاد le design pattern هي كالتالي: عندنا notre classe ou bien notre service qui s'appelle singleton. شنو fait la première chose, il y a deux éléments déclarés private, une méthode et le constructeur déclaré private. Normalement, les constructeurs toujours au public, mais dans le cas de 5 le temps, le constructeur est déclaré privé. Ou on a la méthode statique qui instance اللي هي كتكري طريقة get instance نقدروا نكريو des instances ديال notre singleton. Donc هذه هي la conception de design pattern. Donc le classe singleton, les deux éléments, le premier élément de type instance de type singleton et le constructeur private et la méthode public statique get instance اللي غترجعني لينا l'instance ديال singleton. ندوزو دابا l'application ديال هاد الكونسيبسيون هادي sur avec Java. نعملو l'exemple بجافا، تقدر تعملو بنابورت كيل لونغاج اخرى. دونك هذا هو لي دي او ديالنا اللي هو اكليبس. تقدروا تكونوا كتخدموا بنابورت كيل لي دي او اخر، سواء انتيلينجي سواء اكليبس سواء نيت بينس. انا كان جو بريفير اكليبس. دونك نرجعوا لا كونسيبسيون قبل ما نبداو. لا كونسيبسيون كتقول لنا خصنا لي دو زيليمون. اول حاجه واحد l'attribut de type براسو. دونك نعملو private كمية ديال statique de type mon singleton mon singleton minuscule. هذا la première déclaration. Donc déclaration ديال اللي راسو دو type نفسه. Le deuxième élément هو الكونستركتور، والكونستركتور في لو ديزاين باترن singleton ديما خصو يكون private. اكسس ستاتيك اللي هي اوبليغاتوار، جاش ما كنأكسيديو ديريكت يوتيليزيو نيو. و دو تيب دو روتورن اللي غيكون عندها هو مون سانغلوتون. ها جيت نسميوها جيت ات انستانس. فوالا ندوزو الكود سورس ديالها quelque chose que ça passe pas git. Ah, le type de retour turn type de retour ديالو. فوالا هنا كنكونو عملنا ديكلاراسيون ايجر ديال مون سانغوتون، ولكن ماشي هي هادي لا سوليسيون بيرفكت. هادي جوست لا سوليسيون انيسيال. مي لا سوليسيون بيرفكت هي il faut ajouter des tests. اول تيست هو اسكو هاد l'instance il existe déjà ou bien non. donc اول تيست هو اسكو هادي est égal nul. هذا لا بروميير تيست. اذا كان عندنا هاد l'instance nul شنو غادي يعمل؟ يكري لنا new instance. دونك هذا البروميير تيست هو اذا كان
l'instance باقا ما تكرياتش يكريها. هذا البروميير شوز. لا دوزيام شوز هو بانه لوكا اذا كان عندنا بليزيور كلاس كيعيطوا لنفس السيرفيس ديالنا اللي سميتو مون سانغلوتون دون نوتر كا، وفي هاد لوكا هذا il faut utiliser le mot clé synchronisite. دونك synchronisite كنأجوتيو هنايا لو مون كلي synchronisite, le mot clean synchronisite. Ensuite il faut نفتحو واحد القوس. عندي بروبليم il faut كنكليك على اسباس كيتاريطا l'enregistrement. دونك صبروا معايا. on singleton point classe. une fois نعمل واحد لو loop هذا une fois إذا كان la classe est déjà appelée par d'autres classes شنو كيعمل كيتسنى وكيزيد لا دوزيام تيست اللي هو if إذا كانت لانستونس ديجا تكريات باقا ما تكرياتش. شنو غادي يدير اي كري لانستونس. فوالا هذه هي لا ميور utilisation la meilleure déclaration بالنسبة للسانغلوتون. وهنا كاينة لا possibilité de traiter les threads حيتاش أغلبية ديال لي بروغرام كيكونوا لي threads وكيكون plusieurs appels نفس ليليمون بزاف ديال لي كلاس. فهاد لوكا هذا avec l'utilisation ديال synchronisite ما غاديش يلقى مشكل. دونك ندوزو لا فونكسيون main كما قلنا. وبالنسبة للديكلاراسيون دابا هذا هو الكلاس ديالنا مون سانغلوتون. بالنسبة كما كتعرفوا في نابورت كيل ديكلاراسيون كنستعملو ولا انستونس كنستعملو لو مو كلي est égal new نورمالمون في لوكا نورمال كنستعملو هكا لا ديكلاراسيون، ولكن كيما كتشوفوا هنايا عطينا ايرور كيقول لنا que le constructeur is not visible حيتاش ديكلاري private. دونك ما كنستعملوش هاد لا كرياسيون هادي و تنستعملو هكا. دونك هاد لا سوليسيون كتعطينا لا كرياسيون ديال لانستونس ديال هاد لو سيرفيس مون سانغلوتون. و كوم سا نبقاو نوتيليزيو داك الكلاس لي فونكسيون ديالو يقدروا يكونوا فيه دي فونكسيون. هنا غادي نقدروا ناجوتيو دي فونكسيون دو ديفيرون فورما ولا دي ميثود ولا دي تريتمون و غادي نعيطوا لهم بهاد لو كا هكا. وهذا الشيء اللي غنكتفيو بهذا القدر بوغ اوجوردي. ونتمنى انكم تكون عندكم ايدي جينيرال على لو سانغلوتون لانه واحد كيتعتبر من اهم لي ديزاين باترن و 100% اذا خدمتو نابورتي لابليكاسيون غادي تلقاو فيها هاد لو ديزاين باترن هذا اللي عطانا دي سوليوشن باش نخدمو على اون سول انستانس واللي نقدروا نحتاجوها سوا بوغ لي لوغ سوا بوغ لي كاش سوا بلوزيور إليمون. اذا خدمتو على دي زابليكاسيون كبار فغادي نطيحو في هاد لوتيليزاسيون هذا وخصكم تخدموا هاد لي ديزاين باترن باش يكون عندكم لي بيست براكتيس ويكون الكود ديالكم اوبتيمال وتكون عندكم لا بيرفورمانس. نتمنى انكم تعملوا ابوني لاشين باش هكذا نقدر نكمل ونحط دي سوجي اخرين ونبارطاجي معكم بعض لي زانفورماسيون اللي كنعرف.